الاسرة ديالكم مهدده. اش كاين ما كاين؟ قال لك اسيدي خص الرجال والعيالات يوليو مقادين في الارث. الله سبحانه وتعالى نزل الحكم ديالو باش المراة تاخذ النص والراجل داكشي اللي كياخذ الراجل تاخذ المراة النص ديالو الا كان خوها، وفي بعض الحالات اخرى قال لك لا. اذا شنو معنى هذا الشيء؟ الناس تيقولوا لنا، تيقولوا لنا ذاك القران ديالكم خليوه باش تقراو على الموتى، خليوه باش الا تزاد شي دري ديروه عند راسو باش تبركوا به، خليوه باش تصليو به التراويح، ما بقاش صالح لنا لهذه الحياة. هذه خروج عن الملة، وهذا ليس من العدل، لأنه المرأة اليوم في المغرب عموم النساء، ما كنتكلمش على المهندسات والطبيبات والقاضيات تبارك الله اللي كيربحوا الملايين، لا، كنتكلم على المرأة المغربية العادية اللي في البادية واللي هذا ما كتعرف بعد الله إلا عائلتها. إلا مات الراجل كتمشي لدار باها.